هل غير تملك صحيح. الرواية الصحيحة للحظات الأخيرة؟ نعم. مع سقوط الرئيس بشار الأسد؟ أنا هون بدي أقول شغلة، برجع أنا سأروي الرواية التي أعرفها ومطلع عليها، وأنا لا أنكر حتى لحظات ما بعد انهيار الدولة في سوريا ومغادرة الرئيس الأسد أنا كنت على تواصل مباشر مع القيادات السورية، وبالتالي أنا لا أحلل. بقي في قيادات سورية بتعتبر أنا هلأ أنا رح جاوبك بشكل واضح. أنا لا أحلل ولا أقرأ صحف أو أجمع معلومات عن مواقع التواصل الاجتماعي، لا، والبعض بيألف أخبار. والمشكل حتى لما بتطلع هذه الأخبار يعني غير صحيحة، تطلع تقول الرواية الكاملة عن سقوط الرئيس الأسد بالمعلومات. ايه صح صح صح. طيب بس كمان حضرتك مزبوط، كنت حتى ساعات ما قبل السقوط، الساعات الأخيرة، كنت متواجد بسوريا؟ صح، أنا كنت في سوريا، وأنا بالمناسبة وطلعت على سوريا مع بدء حلب، مزبوط؟ أنا كنت في سوريا كل الوقت، وأنا لم أغب عن سوريا إلى اللحظات الأخيرة. أي متى هربت؟ هلا أولا أنا لا أهرب، أنا لا أهرب. قلت لك أنا 66 يوم، أنت بتعرفي كتير منيح، 66 يوم آخر شيء لولا التمني الخاص من قيادة حزب الله علي إنه يا خيي خلص بعد اغتيال الحاج محمد عفيف بمبنى قيادة الحزب أنا ما فليت.